نشوف عالم الصدفيات، ده عالم تاني وكبير جدا جدا جدا. بص كده، دي اسمها مشمشيه، ركزي معايا وركز معايا. مشمشيه، شايفين؟ شبه المشمش ب 40 جنيه. هو يضحك عليك ويقول لك ده مضيف بلدي، هو يضحك عليك ويقول لك يا عم هي دي العرايس، ده اسمه مشمشيه، طعمها حلو وجميله وشغاله. ده بقى العرايس بتاع الاسماعيليه، شايفين عامل ازاي؟ النهارده ب 50 جنيه اهو، واحده واحده كده مع بعض. صاحي صاحيه، وبتفضل انها تتاخد كده. طب مبوجي ده حاططها في ميه، لا دي ميه بحر عشان يفضل محافظ عليها. مصفى ايه؟ مصفى اهي، وميزان اهي عشان الميزان. عشان ما حدش يحط لك كيلو الا ربع جندوفلي وربع كيلو ميه. سمعتوا الكلام؟ صفي ميته الاول. ده بقى اسمه ايه؟ ده بقى العدو اللدود بتاعنا، وهو اسمه وزه. صاحي برضو صاحي، ولكن هي مشكلتها معانا حاجه واحده، افتح كده قفلت على ايده. طبعا دي لو بص لما بتبقى اي اهي، مشكلتها بقى الرمله دي.